فاكرين البلوجر اللي طلع وقال ان ميه الشركات في مصر فيها تلوث بكتيري وان بعضها قريب من ميه الصرف الصحي؟ فاكرين لما قال ان ميه الحنفيه انضف من الميه المعدنيه؟ طيب هقول لك المفاجاه، البلوجر ده اتقبض عليه، والقصه اللي ورا الموضوع اخطر بكتير من فيديو الميه. اسمع بقى لان اللي جاي هيغير نظرتك للموضوع كله. النهارده هنفتح ملف من اكتر الملفات اللي عامله دوشه على السوشيال ميديا، القبض على البلوجر اللي عمل فيديو تحليل الميه واللي بسببه ناس ما بقتش تشرب ميه معدنيه. ايه اللي حصل؟ ليه اتقبض عليه؟ وهل اللي قاله صح ولا غلط؟ وايه اصلا الحكايه كامله من الاول؟ تعال نمسك الموضوع حته حته. القصه بدات بفيديو بسيط جدا، 2 صناع محتوى قاعدين في بيت قدامهم ازايز ميه مختلفه من شركات معروفه ومعمل خاص وورق تحاليل، ويقول لك بنعمل اختبار مايكروبيولوجي للميه المعدنيه. الفكره شكلت فضول عند الناس لان محدش قبل كده مسك ميه الشركات وحللها بالشكل ده، لكن اللي قلب الدنيا مش انهم حللوها، اللي قلب الدنيا انهم قالوا في شركات ميه سقطت في تحليل البكتيريا، وان في عينات قريبه من ميه الصرف الصحي، وان في تلوث برازي في الميه، وفي المقابل ميه الحنفيه طلعت ممتازه. الناس اتجننت، خافت وتوترت، وفي ناس كمان بطلت تشرب ميه معدنيه. وهنا نوصل لردة فعل الناس والسوشيال ميديا، في اللي صدق وفي اللي قال لا، وفي اللي قال هو اللي قال قبل كده ان العسل كله مغشوش، وعمل دوشه كبيره ساعتها وترد عليه رسمي. وهنا بقى دخلت الدوله على الخط، وزاره الداخليه طلعت بيان رسمي وقالت فيه تم ضبط البلوجر وصاحبه، وانهم مش مختصين في المجال ده، وان اللي عملوه كان بهدف زياده المشاهدات، وانهم نقلوا عينات من العلبه الاصليه لعلب مجهوله، وانهم صوروا في بيتهم، وان اللي قالوه تسبب في اثاره الرعب عند المواطنين. والوزاره قالت انهم اعترفوا بانهم صوروا الفيديو ده بغرض الربح والمشاهدات، وان التحاليل ما كانتش باتباع منهج علمي سليم. ودي نقطه مهمه، لان اي تحليل غذائي او ميه لازم يكون في معمل معتمد بعينات سليمه على وضعها وباسلوب حفظ صحيح عشان ما يتلوثش اثناء النقل والفتح. هل الموضوع قانوني او ليه اتقبض عليهم اصلا؟ القانون في مصر بيمنع نشر معلومات عن سلامه الغذاء من غير مصدر رسمي او معمل معتمد، لان ده بيدمر شركات كامله، بيرفع اسعار ويقلل ثقه الناس ويعمل فوضى اقتصاديه. فبالتالي نفس الشخص ده اتعامل معاه نفس الموضوع قبل كده في موضوع العسل. هل كلام البلوجر غلط ولا في حاجه صح؟ السؤال مهم، هل البلوجر كان بيكذب ولا قال حاجه صح؟ لو جيت للحقيقه الموضوع مركب. النقطه بقى اللي انا عايز اوضحها، مبدئيا نسبه البكتيريا لو زادت فعلا يبقى في مشكله في التخزين او النقل او خط الانتاج، ودي حاجه وارده جدا، والتجربه دي اتعملت قبل كده في دول تانية وطلعت نفس النتائج. وفي نقطه غلط لازم اوضحها، المشكله في طريقه التحليل نفسها، فتح ازازه الميه، نقلها البرطمان، التلوث من الهواء، معمل مش واضح، وما قالش نوع الاختبار، وما قدمش ورقه معتمده، وللاسف ما قالش خطا القياس. الكلام كان كبير، صرف صحي، تلوث برازي، يعني ضرب مباشر للسمعه. ليه ميه الحنفيه طلعت ممتازه؟ دي نقطه ناس كتير استغربتها، بس الحقيقه ميه الحنفيه بتعدي على كلور، تعقيم، فلاتر رئيسيه، اختبارات يوميه من الشركه القابضه للمياه، في حين ان الازازه لو اتخزنت في حراره عاليه تتلوث عادي. فالموضوع مش محتاج انك تستغرب. ليه الفيديو بتاعهم انتشر بسرعه؟ السر الحقيقي مش الميه، السر في الخوف. لو طلعت قلت للناس اغلب الميه المعبأه ملوثه، انت بتلعب على اهم غريزه، الخطر المباشر، والناس بتشارك وتشوف وتعلق، وده يخلي الفيديو ينفجر ترند. هنا بقى العلم بيقول لك ايه، اي تحليل ميه لازم يكون في معمل معتمد من المنظمه الدوليه للمعايير، ويكون بعينات مغلقه ومن العبوه الاصليه وبمايكروبيولوجي محدد وتقرير رسمي. غير كده النتيجه ملهاش اي قيمه علميا. هل البلوجر كان يقصد يخوف الناس؟ انا مش هقدر احكم على نيته، لكن اللي متاكد منه ان الطريقه اللي اتعمل بيها الفيديو كانت مش احترافيه، وكانت هتعمل ذعر فعلا. الخلاصه، احنا نتعلم ايه من الموقف ده؟ السوشيال ميديا سلاح خطير، والفيديو الواحد ممكن ياثر على بلد كامله، واي كلمه عن الغذاء او الميه لازم تكون مبنيه على علم، والشفافيه مهمه بس لازم تكون بمسؤوليه، ومحتاجين رقابه اعلى ومعامل اقوى وبيانات اوضح. في النهايه انا لا بدافع عن البلوجر ولا بدافع عن الشركات، انا بدافع عن الحقيقه، واهم حاجه اننا نفكر ونشوف الصوره كامله، مش مجرد ترند طاير على الفيسبوك والتيك توك. لو شايف ان الفيديو وضح لك الحكايه اعمل لايك وسيب رايك في كومنت، وقول لي تحب الفيديو الجاي يكون عن ايه. شارك الفيديو مع حد مهتم عشان نوصل الحقيقه بدل الكلام العشوائي اللي بيتسمع اليومين دول. عاش يا بطل انك مكمل معايا لحد دلوقتي، وبكده اقدر اقول لك سلام.